السلام عليكم ومرحبا بكم في رابع فيديو من دروس اكسل افونسي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نابليكيو لا ميزون فورم كونديسيونيل اللي كنلقاو في اكوي. مي قبل ما ندخلوا في الديتاي خصنا نعرفوا بعدا شنو هو الدور ديال لا ميزون فورم كونديسيونيل. الوغ لا ميزون فورم كونديسيونيل هي مجموعه من لي ريغل او بيان لي كونديسيون اللي كتخلينا نشونجيو لو فورما ديال لي سيلول ديالنا اون فوا هذيك لا كونديسيون كتحقق. باغ اكزومبل الا بغينا نافيشيو الناس اللي عندهم الصالير اكثر من 10000 بان اوتر كولور، غنمشيو نكليكيو على ميزون فورم كونديسيونيل، وهنا غنختاروا لي بروميير ريغل. كما كتلاحظوا كاينه بليزيور تيب، غنختاروا حنايا سوبيريور ا ونطابيو هنايا 10000. دونك اوتوماتيكمون لي فالور اللي اكثر من 10000 غادي يبانوا بان اوتر كولور. بغينا نشونجيو او بيان سوبريميو هاد لا ريغل، غنمشيو نكليكيو على جيري لي ريغل، وهنا نقدر سوا نموديفي سوا نسوبريمي. نكليكيو حنا على موديفي فورما، وهنا في رومبليساج ناخذوا une autre couleur. دونك اوتوماتيكمون لو فورما ديال هاد لا كولون ديال لي سيلول كيتبدل. نمشيو دابا نشوفوا كيفاش نسوبريميو هاد لو فورما. دونك بلا ميم مانيير غنكليكي على جيري لي ريغل، وهنا هاد المره هادي غنختاروا سوبريمي اوكي. نمشيو دابا نشوفوا كيفاش نقدروا نافيشيو لي فالور لو بلي زيلفي بون اوتر كولور. دونك غادي نسيليكسيوني لا كولون كيما ديما، وغنختار ميزون فورم كونديسيونيل، وهنا غنختار هاد لو تيب ديال لي ريغل، وغنختار هاد لو تيب. دونك هنا غنطابي 5 باش نافيشي لي 5 بروميير سالير د لا سوسيتي. دونك باش نسوبريمي هاد لا كونديسيون بنفس الطريقه غنمشي نكليكي لا ميزون فورم كونديسيونيل، جيري لي ريغل، وهنا غنختار سوبريمي اوكي، وما غتبقاش مابليكيا على هاد لا كولون. نمشيو دابا نشوفوا شنو هو الدور ديال لا باغ، لي باغ دو دوني. دونك نختاروا باغ اكزومبل هنايا واحد لو فورما. دونك باش نفهموا هاد لي باغ دو دوني غنمشي نحاول نتريي هاد لي فالور دو A de Z à A. دونك كما كتلاحظوا هاد لي باغ هادو كيصغاروا كل ما صغرت لا فالور. باغ اكزومبل هنا لو عملت 800، دونك اوتوماتيكمون غتولي هاد لا باغ هادي هي اللي كبيره. دونك سي اون اوتر مانيير بوغ تريي اون كولون وصافي. دونك نمشيو باش نزولوا هاد لو فورما بنفس الطريقه، غنمشي نكليكي لا ميزون فورم ونكليكي على جيري لي ريغل، وهنا غادي نختار سوبريمي لا ريغل. نردو التري ديالنا كما كان. دابا نمشيو نشوفو كيفاش نقدروا نافيشيو لي فالور اون دوبل بلا ميم كولور. دونك هنا نمشيو نكليكيو على ميزون فورم كونديسيونيل كيما ديما، مي هاد المره هادي غنختار هاد لو تيب ديال لي ريغل. مي افون الفو خصنا بعدا نسيليكسيونيو لا كولون ديالنا، عاد نمشيو نكليكيو على ميزون فورم كونديسيونيل، نختاروا هاد لو تيب ديال لي ريغل، وهنا نختاروا ابليكي اون ميزون فورم اونيكمون او فالور اونيك او اون دوبل. ومن بعد نختاروا الفورما اللي بغينا ونكليكيو على اوكي. دونك كما كتلاحظوا كاع لي فالور اون دوبل غادي يبانوا لنا بان اوتر كولور. اذا بدلت باغ اكزومبل هاد لا فالور ما غتبقاش، اذا رديتها لا فالور 25 غتطلع حتى هي اون روج حيت ديجا اون دوبل. دونك باش نسوبريمي هاد لا ريغل ديما بنفس الطريقه، كنكليكي على سوبريمي لا ريغل اوكي، وما يبقاوش لي فالور اون دوبل كيبانوا لنا بون كولور ديفيرونت. نمشيو دابا نشوفوا كيفاش نقدر نعمل اون كونديسيون بيرسوناليزي. باغ اكزومبل لو بغيت مثلا الصالير اللي غيكون صغر من هاد لا فالور اللي عملت هنايا الياتوار يتافيشا لي بأون اوتر كولور. دونك هنا غادي نمشي نكليكي على ميزون فورم كونديسيونيل، وغنختار هاد لو تيب ديال لي فالور، مي هاد المره غادي نختار لا ديرنيير بوزيسيون، وهنا غنطابي لو تكست اللي بغيت انا. باغ اكزومبل غنقولوا لو كانت هاد لا سيلول هادي صغر من هاد لا سيلول هادي يافيشي لي هاديك لا سيلول مثلا بهاد لا كولور. هنا خصني ديما نزول الدولار باش ما يبقاوش لي فالور مفيكسين. كليكي على اوكي. دونك بويسكو هاد لا فالور هادي صغيره من هادي غادي تبان بأون اوتر كولور. نمشي نكليكي على reproduire la mise en forme ونابليكيها على كاع لي سيلول، وهنا غادي يبان لنا بلي كاع لي سيلول اللي صغار من لي فالور جوست اكوتي غادي يبانوا لنا بأون اوتر كولور. بقات لا ديرنيير شوز اللي غادي نشوفوا في هاد لا فيديو اللي هي كومون ابليكي لو جو ديكون. هنا غادي نمشيو باغ اكزومبل نسيليكسيونيو هاد لا كولون ونختاروا جو ديكون ونختاروا هاد لو فورما باغ اكزومبل. دونك هنا باش نحاولوا نفهموا هاد لو جو ديكون غنمشي نكليك على ميزون فورم كونديسيونيل جيري لي ريغل، وهنا اول حاجه خصنا نردوا لها البال هي لو تيب ديال لو تكست اللي كاين هنايا خصو يكون ضروري هو لو ميم اللي كاين عندنا هنايا. دونك هنا عندنا اون نومبر، حتى حنا خصنا نردوا هنايا اون نومبر. هنا غادي نقولوا له
باللي الناس اللي عندهم لاج كتر او بيان صغر من 20 يافيشيهم لي بهذا لو فورما هذا. هنا كما كتلاحظوا تقدروا تشونجيو لو فورما كما بغيتو. الناس اللي عندهم لاج ما بين 20 و 30 يابليكي عليهم هذا لو فورما، ما بين 30 و 40 هذا لو فورما، واللي كتر من 50 يعملنا هذا لو فورما هذا. اوكي. اوكي كما كتلاحظوا هنا غادي يتبدلوا لي زيكون على حساب الكونتوني اللي عندي هنا في السيلول. باغ اكزومبل ديت هنا 50 غادي يتبدل لو فورما ديال هاد لو جو ديكون اللي اخترنا حنايا. نتمنى هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم. هاد لا ميزون فورم هاد لا ميزون فورم كونديسيونيل كنقدروا نحتاجوها بزاف لي كي بي اي سيتادير لي زانديكاتور دو بيرفورمانس في الريبورتين ديالنا حنايا، و بيان في كاع ميم في لي بلون داكسيون. نتمنى هاد لا فيديو فريمون تكون عجباتكم. نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين.